Salam alaikum al-walidat. Dans notre première vidéo, les lois statistiques, d'accord? غادي نشوفوا le monohybridisme. كما وعدتكم غنديروا واحد petit résumé على le monohybridisme concernant les parties كاملين ديال monohybridisme, d'accord? Dominance complète, dominance incomplète, gel létal ou le caractère lié au sexe. Donc le monohybridisme باش تعقل مزيان عندي فيه 4 ديال لي كا. الكا الاول سميتو الدومينونس كومبليت، الكا الثاني سميتو الدومينونس انكومبليت، الكا الثالث سميتو الجيل ليتال، الكا الرابع سميتو كاركتير ليي او سكس. داكوغ اسمعني مزيان. المونوهيبريديزم اشنا هو؟ دونك لي لوا ستاتيستيك كينقسموا لجوج ديال لي بارتي، دو غروند بارتي. داكوغ لا بروميير بارتي سميتها المونوهيبريديزم. المونوهيبريديزم كنعنيو بها اشنا هو؟ ايتود ديال كاركتير واحد. باغ اكزومبل كندرس لا كولور ديال لي غرين، اللون ديال البذور سوا صفر سوا خضر. باغ اكزومبل شنو هو هذا؟ سي ان كاركتير، ايتود دو لا ترانسميسيون دان كاركتير، يعني كاركتير واحد مونوهيبريديزم. من بعد غادي نشوفوا واحد لا فيديو اخرى ان شاء الله كونسيرنون ديبريديزم فاش كندرس دو كاركتير هيريديتير. داكوغ دونك اليوم غادي نشوفوا ملخص ديال المونوهيبريديزم كما وعدتكم. فيه الدومينونس كومبليت، الكا الثاني الدومينونس انكومبليت، الكا الثالث جيل ليتال، والكا الرابع الكاركتير لي او سكس. دونك بلا ما نضيعوا الوقت، فوالا المونوهيبريديزم راه هو ليتود دو لا ترانسميسيون ديال كاركتير واحد، وغندوزو ديريكتومون للكا الاول اللي هو لا دومينونس كومبليت اولا كنسميوها ابسولو. داكوغ دومينونس كومبليت ولا ابسولو. هاد دومينونس كومبليت ابخي ان شاء الله فاش غادي نشوفوا هنايا لاناليز غنشوفوا سيكو احنا غنلخصها لكم من هنا. سيكو كيكون عندي واحد لاليل واخا كبر من واحد لاليل اخر، اليل كبر من اليل واحد اخر، هيا اونكادريوها هنا ونخليوها. داكوغ باغ اكزومبل ا كبيره كبر من ا صغيره، هاد ا كبيره دومينو على هاد لاليل ا صغيره، هذا دومينو وهذا ريسيسيف. داكوغ يلا اون باس بور لا بروميير اكسبيريونس. لا على شكل غنخدموا على شكل تمارين اولا اكسبيريونس. داكوغ دونك نوتر بروميير كا ديال دومينونس كومبليت غنشوفوا لو كاركتير ديال لا كولور دي غرين، لا كولور دي غرين باغ اكزومبل une plante donnée. C'était les premières expériences de Grigor Mendel concernant la dominance complète. شنو دار؟ دار des graines qui sont jaunes، خدا واحد البذور صفرين وزاوجهم مع بذور اللون ديالهم خضر. داكور جون مع فيرت، des graines jaunes مع des graines vertes. داكور علاش شنو حصل على واحد لا اف 1. داكور ولادهم دو بلانت زاوجوا عطاوني واحد لا فيلياسيون الاولاد كي سون كلهم بواحد لا كولور جون. دونك لا اف 1 كلها خدات ان سول فينوتيب. كيفاش ان فينوتيب؟ كنا كنسمعوا كاركتير استاذ، دابا فينوتيب راه كدرت معاكم هادشي في اللايف سور انستغرام. دونك الفينوتيب تو سامبلومون انا غنعاودها هنايا، هنا. سي كوا لو فينوتيب؟ لو فينوتيب كيجي من الكاركتير. دونك عندي ان كاركتير داكوغ هو الصفه لو كاركتير. داكوغ مثلا اللون ديال لي غرين، اللون ديال العينين، سي ان كاركتير. هاد لو كاركتير كيتحكم فيه شكون؟ هاد الكاركتير كيتحكم فيه ان جين. كيتحكم فيه شكون؟ ان جين. داكوغ الجين سي كوا لو جين؟ لو جين هي واحد لا بورسيون د لادي ان كتعطيني واحد الكاركتير، واحد الكونتيتي د لادي ان، واحد لا بورسيون، واحد القطعه د لادي ان هي اللي مسؤوله على واحد لو كاركتير هيريديتير، هي اللي كتحكم فيه. هاد لو جين نورمالمون كيكون فيه جوج ديال لي فورم، جوج الانواع كيتسموا لي زاليل، كيكونوا عنده جوج ديال لي زاليل. لاليل باغ اكزومبل ا كبيره ولاليل الثاني اليل اصغيره. داكوغ دونك لو جين كيكونوا عنده دو زاليل، وهاد لي دو زاليل كل واحد كيعطيني اشنو؟ كيعطيني ان فينوتيب. نحيدوا هاد السهم الكبير، كل واحد كيعطيني ان فينوتيب. هذا كيعطيني فينوتيب وهاد لاليل هذا كيعطيني فينوتيب. داكوغ باغ اكزومبل هاد لاليل عطاني الفينوتيب، باغ اكزومبل عطاني الفينوتيب ا صغيره، وهذا عطاني الفينوتيب ا كبيره. سوا ديزون ا كبيره كتعني مثلا ا كبيره كتعني دي غرين كي سون جون واخا، والا صغيره كتعني دي غرين كي سون فيرت. تبع معايا مزيان هاد لابارتي، هاد لانتروداكسيون راه مهمه. دونك ان جين كيتحكم كيعطيني ان كاركتير، جين واحد كيعطيني كاركتير واحد. هاد لو جين كيكونوا فيه جوج ديال لي زاليل. دونك كلاسيكمون بارلون ديما لو جين كيكونوا عنده جوج ديال لي زاليل. دونك لا شنو هو؟ سي ان فاريون
ديالاش ولا سي اون فورم ديال لو جين. هاد لي دو زاليل كل واحد فيهم كيعطيني فينوتيب وهاد لي دو فينوتيب راه بجوجهم ديال لو ميم كاركتير. هاد لي دو فينوتيب راه بجوجهم ديال لو ميم كاركتير. شنو هو هاد الكاركتير؟ هو لا كولور. لو كاركتير شنو هو لا كولور. لا كولور داكور. سوا لا كولور كتكون فيرت واخا سوا لا كولور كتكون جون. دونك جون ولا فيرت راهم دو فينوتيب ديال لو ميم كاركتير اللي هو لا كولور كيكونوا فيه دو زاليل وجين. هادي اونكادريها مزيان عندك راه هي مهمه بلا قياس داكور. دونك فاش كنكون ندرس في المونو هيبريديزم راه كندرس كاركتير واحد وجين واحد وان كوبل داليل جوج ديال لي زاليل ودو فينوتيب جينيرالمون داكور. يلا رجعوا للتمرين ديالنا. شنو عندي انا هنايا؟ عندي دي غرين جون مع فيرت عطاوني جون داكور. درت اف 1 في اف 1 عطاني جون وعطاني فيرت. مزيان تبع معايا مزيان تبع. درنا لو بروميير كروازمون. لو بروميير كروازمون شنو درنا فيه؟ البروميير كروازمون التزاوج الاول درت وحدين صفرين مع وحدين خضرين عطاوني كلهم صفرين. جون مع فيرت عطاني كلشي جون داكور. دوزيام كروازمون درت هاد لي جون مع بعضياتهم اف 1 في اف 1. هاد لو كروازمون الوليدات هاد الكروازمون الشباب كيتسمى اوتو كروازمون. عقل لي مزيان اوتو كروازمون داكور ولكن نسميوه كروازمون دي زيبريد. من بعد غنشرحوا مزيان شنو كيعني هادشي. اوتو كروازمون سيتادير هاد الاولاد ديال اف 1 زوجناهم بيناتهم سيتادير درنا جون مع جون. شنو المشكل؟ سي كو فاش درت جون مع فيرت عطاني كلشي جون. هنايا فاش درت جون مع جون عطاني 3000 واحد ديال لي غرين كي سون جون واحد لا بورسيون قليله ابوبري 1000 ديال الفيرت. كيفاش عاود بان عندي هاد الفيرت؟ هادو اللي كان مشى في لا اف 1 ما بقاش بان دومينا غير الجون. هو الجون باغ اكزومبل غنديرو بالحمر هو اللي دومينا كله بقى عندي في الاف 1 وبان بورسيون كبيره ولا بروبورسيون كبيره بان في الاف 2. هادي راه سميتها الاف 2. هادي اللي عندي هنا هادي سي لا اف 2. الريزولطا ديال الكروازمون ديال اف 1 مع اف 1 هو الاف 2. عطاني 3000 واحد جون و999 واحد فيرت. عاود بان عندي الفيرت. مي كيفاش اشرف؟ كيفاش استاذ؟ درنا جون مع فيرت عطاني كلشي جون. من بعد درت جون مع جون عطاني جون وعطاني الفيرت. ما يمكنش. في الاول كان جون وفيرت كلشي بان جون. جون غلب الفيرت مي من بعد عاود بان الفيرت. هادشي اللي غادي نفسروه. يلا تبع معايا مزيان دابا. تبع معايا مزيان غنديرو اون اكسبليكاسيون بيان اوردوني داكور. اون اكسبليكاسيون غنديرو واحد لاناليز. اناليز ديال لي كروازمون. اناليز داكور. اناليز سوا كنقولوا لها اناليز سوا كيطلبوا منكم اشنو؟ كيطلبوا منكم دي ديدكسيون. وتبع معايا مزيان الله يرضي عليك. دونك بوغ لاناليز اول حاجه كنبداو بها ديما اول حاجه كندويو على كنحدوا واش حنا في المونو هيبريديزم ولا في الديبريديزم. دونك شنو غادي نقولوا لهم؟ غادي نقولوا لهم كو درنا جون مع فيرت طاني جون. دونك كندرسوا اشنو؟ كندرسوا كاركتير واحد اللي هو لا كولور. دونك حنا في المونو هيبريديزم. علاش في المونو هيبريديزم ماشي الديبريديزم؟ حيت كندرس مونو واحد كاركتير واحد اللي هو لا كولور ديال لي غرين داكور. On est en train d'étudier un seul caractère. On est en train d'étude d'un seul caractère. D'accord? Étude d'un seul caractère. Donc, رحنا فاياش في المونو هيبريديزم. عقل هادشي مزيان راه كيبقى يتعاود ديما لاناليز كتبقى تتعاود. رحنا فاياش في المونو هيبريديزم. داكور؟ مونو هيبريديزم. Deuxième chose. غنقولوا ليهم concernant la première loi de Mendel واش فيريفي ولا لا. دونك شنو كون هو مندل؟ مندل سي لو بير دو لا جينيتيك. واحد السافون ديال لا جينيتيك هو الاول اللي حط لي باز ديال لا جينيتيك. علاش؟ باسكو هاد غريغور مندل اش مشى دار؟ هو الاول اللي بدا كيدير دي كروازمون وستاتيستيكمون بدا كيعرف لي زالي لي نوسيون ديال لي فاكتور هيريديتير شكون اللي كيتحكم في الاخر داكور. وحط لي دي لوا مندلين. حط لي لوا ديالو. هاد لا بروميير لوا دو مندل. لا بروميير لوا دو مندل شنو كتقول؟ لا بروميير لوا دو مندل كتقول ليا صنت مزيان باش كتقول ليا البروميير لوا دو مندل كيقول ليا الا عندك اون اف 1 هادي اون اف 1 واخا كلها هوموجين عرف بلي لي بارون سون دو راس بيور. انا غنكتبها هنايا سي لا بروميير هاهي la première loi de Monsieur Mendel. شنو كتقول لي la première loi de Mendel؟ كتقول لي si les parents
ou là نقولوا si la F1 est homogène, si il خرجت la F1, si la F1 est homogène, d'accord, si la F1 est homogène, هاد la F1 إلا كانت homogène, شنو هي homogène؟ أن كلشي خرج بكولور وحده بفينوتيب واحد. اكزومبل آخر داكور، درنا كروازمون بين واحد لي دروزوفيل داكور دبانات ديال الخل، دي دروزوفيل عينيهم حمرين مع وحدين عينيهم بيضين، كلشي خرج عينيه حمرين. دونك شنو هذوك الولاد اللي كلهم خرجوا عينيهم حمرين؟ ماشي خرج النص عينيه حمرين والنص عينيه بيضين، لا كلشي عينيه حمرين. هذه هي اوموجين داكور 100% فينوتيب واحد. سي لا اف 1 اي اوموجين شنو كنقولوا؟ دونك لي بارون sont de race pure. D'accord? هذه هي la première loi de Mendel. هذه هي la première loi de monsieur Grigor Mendel. ها هي اونكادريتها هنا، كتب معايا الله يرضي عليك، راه مهمه بزاف، غنبقاو نكسبلواتيوها ديما في الاناليز. داكور؟ يلا اون باس دابا دوزيام شوز. ثاني حاجه غندويو عليها هي شنو؟ هي لا بروميير لوا دو منديل. واش لا بروميير لوا دو منديل هذه اللي كتبت هنا واش هي ابليكي هنا ولا فيريفيي واش تحققات ولا لا؟ وي بيان سور تحققات. درت جون مع فيغ تخرج لي كلشي جون، ماشي نص جون ونص فيغ. داكور؟ دونك شنو غادي نقول لهم؟ لا اف 1 est homogène. La F1 est homogène. Donc, la première loi de Mendel مالها اي فيريفيي تحققات. لا بروميير لوا دو مندل راه تحققات اي فيريفيي. وملي كتكون لا بروميير لوا دو مندل فيريفيي شنو كنقولوا لا كونكلوزيون؟ ملي كتكون لا F1 homogène, la conclusion c'est que les parents de race pure. Donc les parents sont de race pure. D'accord? Les parents sont de race pure. شنو هي race pure يا أستاذ؟ نوسيون اللي مهمه بزاف. راس بيور حنا استنتجنا ان لي بارون دو راس بيور، لقينا لا اف 1 اوموجين وقلنا بلي لي بارون سون دو راس بيور. شنو هو كيعني ان هاد لي بارون دو راس بيور؟ هادو هما لي بارون. علاش هاد لي بارون هاد لي بارون بي 1 بي 2 علاش قلنا لهم هما دو راس بيور؟ لي بارون سون دو راس بيور يعني البي 1 بلس البي 2 هادو قلنا دو راس بيور. شنو زادتني هاد لوا د منديل؟ كتقول لي اف 1 homogène les parents sont de race pure. واخا مزيان، كيسيون مهمه بزاف. راس بيور غتفيدني ملي غنبغي ندير لانتربريتاسيون كروموزوميك، سيتادير كنعرف واش جينوتيب اوموزيغوت ولا هيتيروزيغوت. الا كانت راس بيور راه لي جينوتيب ديال لي بارون كيتكونوا اوموزيغوت، الا كانوا هيبريد داكوغ العكس ديال راس بيور كيكون هيتيروزيغوت. وهادشي غنحاول نشرحوه هنايا، تبع معايا مزيان. ثالث حاجه كنطرق ليها هي لا دومينونس اي لا ريسيسيفيتي. داكور؟ جون لاليل اللي كيعطيني الجون باغ اكزومبل هنايا الي دومينون. علاش؟ حيت فاش درنا جون مع فيغ جون هو اللي غلب. الجون اللي كيغلب لاليل اللي كيغلب داكور كنسميوه دومينون. لاليل اللي كيخسر كنسميوه ريسيسيف. داكور؟ دونك غنقولوا لاليل شكون لاليل؟ ريسبونسابل اللي كيتحكم اللي كيعطي لاليل. Je rappelle que l'allèle هو forme من les deux formes ديال لي جين ديال ان جين. داكور؟ ان جين كيكونوا عنده دو اليل، واحد فيهم كيغلب الاخر اولا كيكونوا معادلين. حنا دابا في لو كا ديال الاليل كيغلب الاليل الاخر. داكور؟ هو هذا. دونك l'allèle responsable de la couleur jaune. داكور؟ وغنرمزوا ليه باغ اكزومبل غنرمزوا ليه بالجي كبيره. D'accord? Et dominant. ها هي كتبتها هنايا وغادي نسطر عليها، مهمه هاد الكلمه، هو اللي كيغلب. اي دومينون ها هي اي دومينون. جو باس وغادي نكتب بور دوزيام اليل يعني اللي كيعطي الفيرت. قلنا ان هاد الجون كيغلب يعني دومينون. غندوز للفيرت. الفيرت كيخسر كيتسمى ريسيسيف. داكور؟ كيتسمى ريسيسيف. Donc, l'allèle responsable de la couleur qui est verte. On va par exemple, V صغيرة. V صغيرة. D'accord? V صغيرة.
مالو اي ريسيسيف اي ريسيسيف. دونك اول حاجه تعلمناها شنو هي دومينون شنو هي ريسيسيف. علاش هذا عطيتو جي كبيره عطيتو الماجيسكول وهذا عطيتو في صغيره عطيتو المينيسكول؟ حيتاش الجي كيغلب في. واخا انا فون ميو كنت باغي ندير ا كبيره و ا صغيره ونبقاو غادي نخدمن عليها، ولكن حنا باش نبقاو تاولوا على حساب لي سامبول اللي غيعطيكم في التمرين، هاد الحروف على حساب اللي غيعطيوكم في التمرين. دومينون كنعطيه الماجيسكول، الريسيسيف كنعطيه المينيسكول. داكوغ. دونك هنا في هذه الحاله شنو عندي جي لاليل جي كيغلب لاليل في صغيره. داكوغ كيغلب لاليل في صغيره. صافي هذا ماجيسكول وهذا مينيسكول، هذا دومينون على هذا. هذه هي الدومينونس كومبليت، هذا اي دومينون كومبليتمون على هذا. داكوغ هذه هي الدومينونس كومبليت، هذه هي الدومينونس كومبليت. داكوغ. دونك في هذا ليكزامبل اللي شفنا غنشوفوا ان جي هاد لاليل جي كيغلب لاليل في صغيره. صافي مزيان. يلا اون كونتيني. هذه لاناليز او لا ديدكسيون او لا المود دو ترانسميسيون. داكوغ. هاد السؤال ديما كيتحط هو الاول، ديما هذه سي لا بروميير كيسيون ديال اي تمرين. كيقول لك سوا قول لي دير لي اون اناليز ديال البروميير اي دوزيام كروازمون، سوا كيقول لك دير لي دي ديدكسيون كونسيرنون البروميير اي دوزيام كروازمون، سوا كيقول لك قول لي déduisez le mode de transmission. على مزيان le mode de transmission ديال هاد لي كاركتير étudiés ولا الكاركتير étudié. داكوغ. كتكتب ليه هادشي. داكوغ كتكتب ليه هادشي هذا. سي اون اناليز كلاسيك في لا جينيتيك في لي لوا ستاتيستيك. دابا اون باس. ثاني حاجه كنديروها، ثاني حاجه هي شنو؟ هي لانتربريتاسيون كروموزوميك. عقل عليها مزيان. لانتربريتاسيون كروموزوميك وغادي نمشيو نكتبوها هنا. كتب معايا هادي. داكوغ. دابا جو باس بور la deuxième chose, il y a l'interprétation chromosomique. L'interprétation chromosomique. D'accord? Yalla. Donc, il y a la première interprétation chromosomique. Interprétation chromosomique. D'accord? Il y a واحد, هنا غنديرو جوج. غنتعلمو نديرو l'interprétation chromosomique. Interprétation chromosomique. C'est-à-dire, on va expliquer, d'accord? On va expliquer. علاش خرج لي هنايا كلشي اوموجين كلشي جون، وهنا خرج لي الجون وعاود بان الفيرت. هذه غنحاولوا نفسروها مزيان. علاش عاود بان الفيرت؟ درت جون مع جون عاد بان الفيرت. كومون؟ في الاول درت جون مع فيرت كلشي خرج جون، جون غلب كومبليتمون. من بعد شديت هذاك الجون اللي ولدوه درت جون مع جون عاود بان الفيرت، بان جون مع الفيرت. كومون؟ هذه هي لا كيسيون. غنحاولوا نفسروها بين انتربريتاسيون كروموزوميك. تفسير سي فغي اون انتربريتاسيون كروموزوميك. يلا تبع معايا ولدي، تبع معايا مزيان. دونك شنو غادي نديرو؟ شنو غادي نديرو هنايا؟ لانتربريتاسيون كروموزوميك ديما كنبدا بلي بارون، كنبدا كنكتب لي بارون. لي بارون. شكون لي بارون اللي عندي هنايا؟ لي بارون اللي عندي هنا هما بي واحد و بي جوج. P1 و P2. داكوغ؟ ها هما P1 و P2 هما هادو. P1 ها P2. P1 P2 هو جون مع فيرت. داكوغ؟ نمشي نكتب. ثاني حاجه كنكتبها هي الفينوتيب. لي فينوتيب اللي عندي. فينوتيب. شنو هو الفينوتيب؟ قلت لكم قبيله الفينوتيب هو داك اللي كنديروه بين معقوفتين. داكوغ؟ شنو هو الفينوتيب؟ الفينوتيب هو الشكل الظاهري. اشنو كنشوف؟ مظهر خارجي. كنشوف عينيه حمرين، كنشوف عينيه خضرين، ولكن او نيفو ديال لي جين لي زالي اللي عنده انا ما عارفش. داكوغ؟ واش عنده غير الاحمر ولا عنده الاحمر مدرج الفيغ ولا شي حاجه بحال هكا. داكوغ؟ هذا هو الجينوتيب. دونك الفينوتيب هو الشكل الظاهري. اشنو كنشوف؟ كنشوف باغ اكزومبل عينيه حمرين ولا عينيه خضرين ايتترا ايتترا. داكوغ؟ فينوتيب. الفينوتيب هو اللي كيكون في التمرين. داكشي اللي عاطينك جون كنمشي نكتب لهم جون. جون شنو عطيناه كسامبول؟ عطيناه جي في لي زالي غنكتب ليه جي. داكوغ؟ دونك غنكتب هنا جي. ها هي جي هي جون وغنونكادريها غندير لها بين معقوفتين بحال هكا. مع من؟ مع فيغ. داكوغ؟ غندير بحال هكا فيغ وغندير بين معقوفتين. غنكتب دابا الفينوتيب. ثالث حاجه كنمشي نديرها هي الجينوتيب. كندير لي جينوتيب اللي عندي. جينوتيب. داكوغ؟ لي جينوتيب اللي عندي هنايا جو رابيل كو الجينوتيب كنحط لي كروموزوم واخا وكنحط فوقهم لي زالي اللي عندي. اون سي بيان حنا كندرسو في لي ديبلويد. دونك عندي جوج ديال لي كروموزوم. داكوغ؟ انا غنديرهم اون نوار. عندي جوج ديال لي كروموزوم الاول والثاني، وهنا عندي
جي على جي. هذه معلومه ثانيه، علاش درت جي على جي وما درتش جي مثلا جي على في. واخا فهمني مزيان، راه هاد الجي راه بصح هاد الجي هذا لي جون كيقابلوا جوج الحوايج، راه يقدر يكون جي على جي واسمعني مزيان، ويقدر يكون جي على في. راه لي دو هاد لي دو جينوتيب هادو راه كيعطيوني لو ميم فينوتيب، هذا جينوتيب وهذا جينوتيب. جي على جي راه كيعطيني جون، والجي على في راه الجي كيغلب غيعطيني جون. داكوغ، حيت هذا دومينو على هذا. هاد الجي هذا، هاد الجي راه دومينو على هذا، دومينو عليه. داكوغ، كبر منه الجي كيغلب الفي، دونك كيبقى ديما كيبان هنا، ديما كيبان الجي. داكوغ، انا غنديرو بالاحمر جي، وهنايا جي، وهنايا جي. جي على جي بيان سور غادي يبان جي في الفينوتيب. داكوغ، جي على في، جي على في ديما غيغلب جي وغيبان في الفينوتيب. شنو هي لا كيسيون هنايا؟ سي كو انا ما عرفتش واش نحط هذا الجينوتيب ولا هذا، وانا شوني حطيت هذا عزلت هذا. علاش؟ علاش يا استاذ؟ حيت هنا لا بروميير لوا دو ميندل كتدخل. لا بروميير لوا دو ميندل قالت لك سي لا اف 1 ايت هوموجين دونك لي بارون سون دو راس بور. بارون دو راس بور يعني بحال هذا راه دو راس بور، ها هو كيما كتبنا هنا. دونك ملي كندير جي على جي هذا اش كيتسمى؟ هذا الجينوتيب كيتسمى اوموزيغوت. هذا الجينوتيب كيتسمى اوموزيغوت، سيتادير راس بور. داكوغ، وهذا الجينوتيب هذا انا نمحي هذه دابا. هذا الجينوتيب هذا شنو كيتسمى؟ كيتسمى ايتيروزيغوت، كيتسمى ايتيروزيغوت سيتادير هيبريد. دونك هاد لي مو هادو راهم بحال بحال. اوموزيغوت كتعني غاس بيور، و ايتيروزيغوت كتعني هيبريد، وراهم بجوج متضادين. اوموزيغوت عندك نفس لالي اللي الفوق نفس لالي اللي لتحت، يعني نفس الحرف اللي الفوق نفس الحرف اللي لتحت. ايتيروزيغوت الحرف اللي الفوق ما كيشبهش اللي لتحت، مختلف قشيران. داكوغ، دونك كيتسمى او لا كيتسمى هيبريد. صافي، دونك حنا قال لنا مندل، مسيو مندل اش قال لنا؟ قال لنا كانت لا اف ان هوموجين، عرف هاد لي بارون اللي استعملتي، عرف هاد لي بارون اي سون دو راس بيور، يعني غدير نفس الحرف اللي فوق نفس الحرف اللي تحت. يلا نمشيو نكملوا. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو في على في. داكوغ، في على في حتى هو غاس بيور. صافي، سي كلير. جيسبر يكون هادشي غادي مزيان كتفهموا. دونك هادي الله يرضي عليكم، هادي انا غنونكادريو ابخي غنمحيها. هادي مهمه، هادي شنو هي؟ مهمه وبزاف. داكوغ، شنو هي اوموزيغوت، شنو هي ايتيروزيغوت، منها كنعاودو نفهموا غاس بيور و هيبريد، ومنها علاش كنستعملوا لا بروميير لوا دو ميندل راه باش نجبدوا لي جينوتيب ديال لي بارون. الا كانت لا اف هوموجين كلشي خرج جون، عرف باللي هاد الجون كان غاس بيور وهذا كان غاس بيور، سيتادير اوموزيغوت. صافي، يلا اون باس. هادي تكونوا كتبتوها. يلا وقف لا فيديو وكتبها وانا غندوز. يلا دونك اون باس. دابا غادي نكملوا، غنحطوا لي دو جينوتيب. من مورا ما كندير الجينوتيب اشنو كنحط لي غاميت. كنحط اشنو؟ كنحط لي غاميت. وراكم عارفين كو لي غاميت كيتصايبوا باياش؟ بالبروسيسوس ديال لا ميوز. باش كندوز من الجينوتيب للغاميت راه هني كندير لا ميوز، واخا كنختزل لو نومبر ديال لي كروموزوم من 2 ان كندوز من الديبلويدي لا بلويدي. داكوغ، لي غاميت كنرمزوا ليهم بحال هكا بغاما. دونك شنو غيصايب ليا هذاك غاميت؟ هذا كيصايب ليا غير جي. داكوغ، كيصايب ليا غير جي. صافي، 100%. علاش؟ حيت واخا يتفرقوا هاد الجوج، هاد الجي مع الجي واخا يتفرقوا كيبقى يصايب غير جي. باغ اكزومبل عنده نوار على نوار، كيمشي كل واحد لسيلول، كل واحد الغاميت كيبقى يصايب غير النوار. داكوغ، دونك راه كيصايب النوار 100%. رجعوا هنا المثال ديالنا كيصايب الجي 100%، كاع لي غاميت فيهم جون. صافي، طوندي كو هذا حتى هو كيصايب غاميت واحد كله في. داكوغ، 100%. غيتلاقى هذا هو وهذا باغ لو بيي ديال اف لا فيكونداسيون، اخصاب. غيتلاقى غاميت مع غاميت باش يعطيني ان زيغوت. داكوغ، وغيكون عندي هذا الجينوتيب جي على في. داكوغ، غيكون عندي جي على في، هذا الجينوتيب. سيتادير الا عندي جي على في شكون اللي غيغلب؟ جي ولا في؟ كيغلب جي بيان سور. دونك غيكون عندي دي غرين جون. داكوغ، غيكونوا عندي جون 100%، كلشي غيخرج جون. هذه هي لا اف 1.
وبالتالي كنكونوا فسرنا علاش لا اف 1 خرجت كلها جون. دابا اون فا باسي للدوزيام كروازمون اللي هو لوطو كروازمون اللي درنا فيه اف 1 مع اف 1. نشوفوا علاش خرجت عندي لا اف 2 كلها فيها الجون وفيها شويه الفير. يلا اون باس. دونك من بعد درنا اف 1 في اف 1. هذا هو الدوزيام كروازمون واخا. دونك هادو هما لي دو بارون اللي استعملنا في الدوزيام كروازمون. من بعد شنو كنحط الفينوتيب. دونك هادشي هو اللي خرج ليا انا نونكادري حتى هو. هادي هي لا اف 1 صافي. دونك اف 1 في اف 1 من بعد كنحط اشنو كنحط فينوتيب. داكوغ انا نقرب اف 1 هنا باش يبقى لينا ليسباس نديرو لي شيكي ديال الكروازمون. دونك هنا اف 1 F1 هذا سي لو دوزيام كروازمون. هذا سيتي لو بروميير كروازمون. هنا فسرنا درنا لانتربريتاسيون ديال البروميير كروازمون. هنا غنديروا لانتربريتاسيون ديال الدوزيام كروازمون. الفينوتيب اللي عندي F1 هنا جون. F1 مع F1 جون مع جون. داكوغ صافي مزيان. جون مع جون. هاد لا F1 زوجناهم درنا اوتو كروازمون F1 مع F1 جون مع جون. داكوغ نمشيو نحطو لي جينوتيب ديالهم. لي جينوتيب ديالهم ديال F1 ها هو ديجا عندي الي هيتيروزيغوت. هذاك الشيء علاش لا F1 هذه لا F1 ديما كتكون هيبريد. سيتادير ايتيرو زيغوت. كتكون ايتيرو زيغوت. داكوغ دونك كلها كتكون ايتيرو زيغوت. كيكون الفوق ماشي بحال التحت. جي على في. داكوغ ماشي نفس لي زاليد. دابا اون باس من ملي كنديرو الجينوتيب شنو كنديرو ابري ملي كنديرو الفينوتيب باردون كنديرو الجينوتيب. لو جينوتيب اللي عندي هنا تبع معايا مزيان. لو جينوتيب هنا غيكون عندي جي على في. ها هو ديجا هذا راه ما عندي كندير هذا كنجبدو من البروميير كروازمون. ها هو جي على في. كذلك هنا جي على في. داكوغ جي على في. هاد النقيطات ديروهم ولا ما ديروهمش راه ماشي مشكل باسكو انت ما كتعرفش البوزيسيون ديال لاليل فين كاين سور لو كروموزوم. هاد الشريطات ماشي مهمين. ابخي شنو كنديرو كنحطو لي غاميت. كنحطو اشنو كنحطو لي غاميت. داكوغ لي غاميت اللي عندي هنا هذا كيصايب غاميت فيه جي وكيصايب غاميت فيه في. هادو كيتفرقوا على جوج كيعطيني جوج ديال لي غاميت. واحد فيه جي وواحد فيه في. داكوغ كذلك هذا كيصايب جوج. كيصايب واحد فيه جي. داكوغ وواحد فيه الفي. داكوغ هذا كيصايب جوج وهذا كيصايب جوج. صافي مزيان. هادو مع هادو غيديروا لي لا فيكونداسيون. صافي باش غنحاولوا نقادوهم غنديروا ان ايشيكي ديال الكروازمون. شنو غنديروا دابا ملي كيكونوا عندي دو غاميت مع دو غاميت ولا دو غاميت مع غاميت يعني ما كيكونش عندي غاميت مع غاميت بحال هنايا ما درتش ايشيكي ما درتش الطابلو ديال الكروازمون. حنا غنتعرفوا دابا على الطابلو ديال الكروازمون. ملي كيكون عندي غاميت مع غاميت ديريكتومون ما كنحتاجش لي شيكي دو كروازمون حيت عندي واحد معاود كنلاقيهم ديريكتومون كيخرج لي الجينوتيب وكندير الفينوتيب. داكوغ دابا غندير لي شيكي ديال الكروازمون. ايشيكي دو كروازمون. ايشيكي دو كروازمون. لي شيكي دو كروازمون هو واحد الطابلو بسيط كنمشي كندير هنايا كنتخاصي واحد لا لين هنا اوسي عندي دو غاميت على دو غاميت. دونك هنايا غنقسمو على جوج هنا ونقسمو على جوج هنا. داكوغ تبع معايا مزيان. غنحط هاد لي دو غاميت اللي عندي هنا ها هما جي و في. كذلك هنا هاد الجوج غنحطهم هنايا جي و في. داكوغ هنايا شنو عندي جي على جي. ها هي جي على جي. هنايا شنو عندي جي ها هي على في. داكوغ جي على في. هنايا شنو عندي جي و في. واش ندير في الفوق ولا جي الفوق؟ ندير الجي بيان سور باسكو هو لي دومينو. داكوغ باش نتفادى المشاكل ديما الدومينو الفوق الغيسيسيف لتحت. واخا ماشي سي اون ريغل واخا دير الغيسيسيف الفوق ولكن فو ميو الدومينو الفوق الغيسيسيف لتحت. داكوغ جي على في. هنايا في هي اللي بقات في على في. صافي هذا وهذا راه كلهم غيخرجوا جي حيت ديما الجي هو اللي كيغلب. دونك جي على جي غيخرج ليا جي على في غيخرج جي حيت الجي هو اللي دومينا. جون هو اللي غيخرج ديما. هادو كذلك غيخرجوا جون
واخا وهذا غيخرج فيغ هذا اللي بقى غادي يخرج ليا فيغ هذا صافي مزيان هذا غيخرج فيغ صافي سي بيان دونك هذا هو اللي شي كيدير الكروازمون ديالي خرجوا لي 3 صفرين 3 على 4 صفرين 3 sur 4 صفرين جون 1 sur 4 1 sur 4 اللي خرج فيغ داكوغ دونك انا نكتب لي رابور فينوتيبيك ولا لي بروبورسيون فينوتيبيك لي بروبورسيون ولا لي رابور فينوتيبيك يعني لي فينوتيب اللي عندي لي بروبورسيون فينوتيبيك اللي عندي جون صفرين خرجوا بشحال ب3 على 4 داكوغ اما الفيغ خرج بواحد على 4 ها هو 1 من 4 جون 3 من 4 داكوغ هاد لي رابور هادو اولا لي بروبورسيون فينوتيبيك هادو هما اللي كيميزوا ليا لا دومينونس كومبليت هما اللي كيميزوا لا دومينونس كومبليت فاش كندير ان كروازمون F1 في F1 وكتخرج ليا 3 sur 4 1 sur 4 كنعرف انا فاياش في الدومينونس كومبليت ولا كنسميوها ابسولو صافي مزيان صافي دونك هادي راه مهمه بزاف وبزاف صافي مزيان جو رابيل هاد الجينوتيب ها هو نعاود نكتبو هنا هاد الجينوتيب هذا وهاد الجينوتيب هذا هادو كيتسماو اوموزيغوت اولا غاس بور صافي اما هذا فينا هو هذا اللي هنايا هادو كيتسماو دي زيتيروزيغوت هادو كيتسماو اشنو كيتسماو هيتيروزيغوت دونك هذه هي لا المونوهيبريديزم لا بارتي الاولى كندرسو كاركتير واحد في الحاله ديال الدومينونس كومبليت دونك ابري دابا غادي نشوفوا الكودومينونس اولا الدومينونس انكومبليت غنشوفوا الجين ليتال والكاركتير ليي او سكس داكوغ الوليدات يلا